أنصحك بثلاث أعمال تشتغلهن باختصار. العمل الأول، اتصل على واحد من أرحامك يوميا. ما تقدر تتصل، رسالة، message: السلام عليكم أخيتي، شلونك؟ أخيتي، أخيتي بنت أم وأبوي، مو أخيتي أخيتي. أو أخوي: السلام عليكم خويا، شلونك اليوم؟ حتى لو جارك، خابر خالك، عمك، خالتك، عمتك. أول عمل ثبت يوميا صلة الرحم. من وصل رحمه وصلته الرحمة. شو تريد بعد؟ رحمة. اثنين، يوميا سلم على سيد الشهداء عليه السلام، غير زيارة عاشوراء، بس سلام، بس سلام. السلام عليك يا أبا عبد الله، أشهد أنك ترى مقامي وتسمع كلامي وترد. يا أبوي، إذا رد عليك الحسين السلام تكون مثل إبراهيم المجاب، فيرفعك الله ويفتح لك باب. هذا عمل ثاني اقترحه عليك. والعمل الثالث، يوميا اعمل عملا طيبا بنية الصدقة. فرح لك مؤمن، فرج لك عن مؤمن. واحد شافته ضايج بالسوق: يابا الله كريم، الضوج والله اليوم ماكو طماطم ما ماشيه. لا الضوج، الله موجود، بنية الصدقة. رحت للمستشفى، مريض انت؟ نعم. شفت لك مرة حاضنه وليدها وهو مريض: يما لا تخافين عليه، هذا بطل، هسه يقوم ما بي شيء. شفت لك واحد ضايج وما له خلق، قال له: لا تضوج، الله موجود، طبطب عليه. ثبت هاي الاعمال تثبتك.